وصفة النهاردة طلبتوها مني كتير على الجروب. ان شاء الله هنعملها مع بعض بمكونات سهلة وبسيطة. احنا الوصفة بتاعتنا موس الشوكليت ب3 طبقات. تمام. عايزة بس اقول لكم حاجة قبل ما نبتدي. انا عاملة كيك شوكولاتة عملناها قبل كده مع بعض، بس هي مكوناتها سهلة جدا، اللي هي نفس مكونات الجاتو الشوكولاتة. عبارة عن كوباية مية او كوباية لبن زي ما تحبي. لو حطيتي لبن مش هتضيفي لبن بودره، لو حطيتي ميه هنضيف 3 معالق لبن بودره. يبقى هي الكيك الشوكولاته عباره عن كوبايه لبن، كوبايه زيت، كوبايه سكر، وهنخفقهم في الخلاط وهنضيف عليهم 3 بيضات، معلقه كبيره خل، ومعلقه صغيره ممسوحه فانيليا سواء سايله او باودر. وبعد ما نخفقهم كويس جدا في الخلاط يعني حوالي 5 دقائق، هنحط بره في البوله معانا 1.5 كوبايه دقيق منخول، وعليه معلقه صغيره كبيره مليانه يعني بيكنج باودر. تمام. وهنضيف عليهم الخليط اللي في الخلاط ونقلبهم وهنحطهم في الفرن على 180، بتاخد نص ساعه. تمام. دي كده الكيك جاهزه معانا. هنشوف هنشتغل بقى الوصفه ازاي. اول حاجه هنعمل الطبقه الاولانيه عباره عن طبقه موس الشوكولاته الدارك. هنحتاج معانا 200 جرام كريمه خفق، وهنحتاج كمان 100 جرام كريمه سايله، وهنحتاج هنا لبن عشان نسقي بيه الكيك، ومعلقه كبيره مليانه، معلقه كبيره ممسوحه الجيلاتين باودر، وعليها معلقتين ميه فتره من الحنفيه، ودول 160 جرام شوكليت دارك. تمام. هنشوف بقى هنبتدي نشتغل ازاي. الاول هنجيب ال 100 جرام الكريمه السايله دي، هنحطها على حمام بخار او على البوتاجاز، بس انا علشان ده ازاز مش هينفع احطه مباشره على البوتاجاز، هنحطه هنا معانا على حمام بخار علشان انا عايزه الكريمه تسيح. عقبال ما الكريمه هنا تسيح معانا هنفتح كده الكيك. طبعا بنكون عاملينه قبليها بيوم وسايبينه يبرد تماما. هنفتحه كده طبقتين. انا هنا معايا صينيه كده او قالب، اي قالب عندك، او صينيه بتاعت التشيز كيك اللي هي بتتفتح دي عشان تسهل عليكي. وده ورق الفاكيوم اللي انا قلت لكم عليه قبل كده، علشان برضو تسهل معاكي لما تيجي تطلعيها تطلع متساويه. لو ما عندكيش مفيش مشكله، هنحطه كده في اطراف الكيك، وهنجيب كده الطبقه الاولانيه هنحطها هنا. ده هيكون الديسك بتاع الموس. لو انتي مش حابه تعملي خطوه الكيك دي مفيش مشكله، ممكن تستبدليها ببسكوت الاوريو، بتطحنيه في الكبه معاكي او في كيس وبتكسريه، حلو جدا، وبتضيفي عليه معلقتين كبار زبده لحد ما يبقى عامل زي الرمل كده، وبتحطيه في الصينيه وبتحطيه في التلاجة بس يتماسك. تمام. دلوقتي احنا حطينا اول طبقه اللي هي الكيك، هنسقيها كده بشويه لبن عندنا او كومبوت او شربات مخفف اللي عندك الموجود عندك. تعالوا بقى نبتدي نعمل مع بعض خطوات الموس. احنا حطينا هنا الكريمه مع بعض، هنحط مع بعض على معلقه الجيلاتين دي معلقتين الميه كده، وهنسيبهم بس كده مع بعض. تمام. على جنب. هنبتدي بقى نشتغل في الكريمه والشوكولاته. الكريمه عندنا هي سخنت، هننزل عليها بالشوكولاته. هنقلب كده الشوكليت مع الكريمه لان احنا عايزينها تدوب تماما. بصوا كده الشوكليت مع الكريمه ساحت خالص اهي. هننزل عليها بالجيلاتين. انا هنا كده فكيته على حمام البخار، هنزله على الشوكولاته والكريمه. هندوبه كويس جدا مع الشوكولاته عشان مش عايزين اي تكتلات. تمام. هنركن دي كده على جنب. وعندنا كريمه الخفق ال 200 جرام. هنعمل فيها ايه بقى دلوقتي؟ هنخفقها بس كده علشان تعلى معانا وتعمل فوم. هننزل بالخليط بتاع الشوكليت والكريمه والجيلاتين اللي احنا دوبناهم مع بعض على الكريمه كده، وهنقلبها بشويش عشان ما نطلعش الهواء اللي احنا دخلناه. هنقلب كده الخليط كله مع بعضه.
خلاص كده احنا دوبنا مع بعض الكريمه بتاعه الخفق مع الشوكولاته مع الجيلاتين مع بقيه المكونات. هننزل بيها على الكيك، ودي كده هتكون اول طبقه معانا. هندخلها الفريزر بقى حوالي نص ساعه تشد علشان نعرف نحط عليها الطبقه الثانيه. هندخلها الفريزر ونرجع له. زي ما احنا عملنا مع بعض الطبقه الاولانيه ايه، حطيناها في الفريزر حوالي ساعه علشان تجمد. هنعمل الطبقه الثانيه نفس المكونات ونفس الخطوات، بس هنستبدل الشوكليت الدارك بالشوكليت اللي هي الميلك. بتبقى شوكولاته كده بتتباع جاهزه خام، بس بيبقى مضاف ليها لبن. دي شوكولاته بالميلك تمام. وبرده خفقنا هنا الكريمه اهي، وهنخلط معاها الشوكليت اللي احنا سيحناها على حمام بخار ومعاها الجيلاتين. هنخلطهم على الكريمه كده. طبقه الموس جاهزه معانا اهي اللي هي بالوايت شوكليت. هننزل بيها على الطبقه الثانيه كده. كده الطبقه الثانيه جاهزه معانا زي ما انتم شايفين. هندخلها برده الفريزر علشان تشد حوالي نص، يعني من نص ساعه لساعه حسب قوه الفريزر بتاعك. الخطوه دي مهمه جدا عشان لما تيجي نقطعها تطلع معانا قطع متساويه. هندخلها ونشوف هنعمل الطبقه الثالثه ازاي. هنعمل دلوقتي احنا جمدنا الطبقتين معانا في الفريزر كده، حطيناهم كل طبقه لوحدها. هنعمل بقى الطبقه الاخيره اللي هي الموس الوايت بالشوكولاته البيضه، بس هنحتاج الشوكولاته البيضاء هنحتاجها 200 جرام مش 160 زي الشوكولاته الدارك والشوكولاته الميلك. وبقيه المكونات نفس المقياس. دلوقتي احنا هنسيح الكريمه اللباني دي كده على البخار، وهننزل عليها بالشوكولاته الوايت. دلوقتي احنا حطيناها على حمام بخار الشوكولاته والكريمه علشان انا عايزه الشوكولاته تدوب تماما. هننزل بقى بالطبقه اللي هي الوايت شوكليت دي كده. دي الطبقه الاخيره، فاضل لنا بس التوبينج. انتوا لو حبيتوا تضيفوا طبقه كيك تاني في النص بين الطبقات دي ممكن جدا تضيفوا طبقه الكيك التانيه، مفيش مشكله خالص. او ممكن تخلوها كده طبقات موس وفي الاخر بس هي طبقه الكيك. هندخلها الفريزر برده نص ساعه تشد، ونحط بعد كده التوبينج. كنا طبعا بعد ما دخلنا طبقه الامواس دي معانا الثلاجه بندخلها الفريزر افضل، ويفضل ان هي تبات ليله كامله، او لو انتي مستعجله هتبقى ساعه او ساعتين. مهم ان الطبقات تتماسك. هنفكها كده عندنا ممكن هنا شوكليت شيبس او شوكليت مبشوره، يعني المفضل الموجود عندك واللي انتي تحبي تزيني بيه. هنحط كده بس على الاطراف. الشوكليت دي عملناها برضو، يعني هبقى اعملها لكم مره في فيديو كده لوحدها، سهله جدا. ممكن فراشه برضو بالشوكولاته، ودي بورقه ترانسفير عادي بتبقى برضو بالشوكليت كده. زي ما قلت التزيين ده بيبقى اختياري. وفي عندنا هنا الكور الشوكليت دي كده ممكن نحطها تحت في الجنب. هنحط بقى على اللي احنا عملناهم دول في القوالب الصغيره. انا حاطه بين طبقات الموس طبقه كيك تانية، فانتي دي برضو ليكي حريه الاختيار. ممكن تعملي طبقات موس كده من غير طبقه كيك في النص، بنكتفي بس بالطبقه اللي تحت، وممكن تحطي طبقه في النص. التوبينج ده بقى عباره عن 200 جرام شوكولاته وعليهم نص كوبايه لبن دافيه. بنسيحهم طبعا على حمام بخار، وبنحط معلقه واحده بس زبده وبنقلبهم، وبنسيبه لما يبرد كده ويبقى يعني شبه متماسك شويه بس سايل. وهنعمل بيه توبينج للامواس اللي معانا دي. هنشوف دلوقتي هنعمل ازاي. كده الموس بتاع طبقات الشوكليت خلص معانا. شايفين سهل ازاي؟ اهم حاجه لما نيجي نزينه لازم يكون طالع من الفريزر متلج علشان ينزل عليه صوص الشوكليت يمسك كده عليه زي ما انتم شايفين. مش قادره اقول لكم الطعم لذيذ قد ايه، احلى كتير جدا من الايس كريم. جربوه وان شاء الله هيعجبكم جدا. وما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب علشان نستمر مع كوكسيت وايمان عطيه.